أسعد الله مساءكم. مرت علينا الأيام والشهور سنين عددا، فأفقن من نشوتها وقد انقضى من قرن الزمان ربعه، ومن العمر مثله، وتماذجت أحلامنا وتأنقت أيامنا في لحن أغنية ترددت أصداؤها في أنفسنا، وأيقظت فيها من الجمال ما قد غفى، واستحضرت من غفلة الدهر زمنا جميلا نعيشه اليوم عرسا ثقافيا فنيا. فهنيئا لكل مشارك في هذا المهرجان الذي بلغ من العمر يوبيله الفضية، وتحيتي لمؤسسيه ولمديريه السابقين والقيمين الآن عليه، ولكل فنان صدحت حنجرته وترددت أوتاره في هذا المكان، ولكم أنتم أحبتي كل التحايا، يا من كنتم للمهرجان نبضا وروحا. أحيي باسمكم وباسم الفرقة الموسيقية ممثلة بقائدها الفنان الشاب أحمد عامر، أيضاً إذ أنسى لا أنسى أن أحيي صديقي القديم الذي قطعت معه مشواراً طويلاً في الفن، الأستاذ صلاح غباشي، ولي إن شاء الله معك ومعه لقاءات فنية في المستقبل. اسمحوا لي شرب شوية ماء نشف ريقي. في صديق عزيز علي كثير وما بقدر أرد له طلب، تقريبا طلب مني مصر نادتنا فلبينا نداها، ولكن بما أن الفرقة مش متحضرة لها لا بأس أستأذن أخي أحمد أن أقول على العود الكوبليه الأول منها. مصر نادتنا فلبينا نداها، وتسابقنا صفوفا في هواها، مصر نادتنا فلبينا نداها، وتسابقنا
احنا صفوفا في هواها فاذا باغ على ارض رماها ترقص الارواح ترقص الارواح والدنيا فداها ونروي بالدم الخالي ثراها ونخوض الموت في كل البقاع أبطال الدفاع يوم يدعون لنار الهول الدار. شكرا. برضو هنتبعها نؤكد بحب الوطن فرض عليا. ماليش يا مصر حبيبي غير
أمل إليه في الدنيا لي ماليش يا مصر حبيب غيري أمل إليه في الدنيا لي ده أنا اللي ميت ربي في خيري وإزاي راح أنسى هوا بلادي ده أنا اللي ميت ربي أنسى هوا بلادي ونيلك الحلو الصافي